السلام عليكم، معكم كويلي. إذا كنت أول مرة تشوف قناتي فأنا أنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة للاهتمام، فإذا كنت تحب هذا النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر السبسكرايب الموجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. يلا نبدأ. بس قبل ما نبدأ قصتنا اليوم حاب أقول لكم إن يوم الجمعة هذا تاريخ 7/10 راح أكون موجود بمعرض الكتاب في الرياض، بس للأسف ما أقدر أطول حيل بالرياض لأن إحنا بدينا دوامات، فأنا راح أجيكم بالويكند وحيل متحمس إني أشوفكم كلكم. آخر مرة جيت الرياض بصراحة حيل استانست وقلت لازم أكررها، فبإذن الله تاريخ 7/10 يوم الجمعة راح يكون حفل توقيعي للكتابين سهاد وقصص ملوح الواقع، اثنينهم موجودين في بوث آفاق، فإذا عندك كتاب قصص ملوح الواقع أو سهاد تقدر تجيبه معك، أو إذا حاب تشتري من البوث هم بعد تقدر. إذا مو حاب تشتري الكتابين بس حاب تجي حياك الله. أعيد وأكرر، الهدف من حفل التوقيع اللي دائما أسويه إني أشوفكم فقط، فحين متحمس حق يوم الجمعة لازم تجون. والحين خلونا نبدأ بمقطع اليوم. على هذه الأرض مر الكثير من أنواع المجرمين يختلفون بالخطورة وطريقة التفكير. أخطر المجرمين مو بحسب جريمته وإنما بحسب عقله، شلون خطط لهالجريمة. المجرم الذكي ممكن يكون أخطر مليون مرة من غيره، وهذا لأنه عرف شلون يضيع الشرطة والمحققين وشلون قدر ينفذ جريمته بطرق غير متوقعة لدرجة أن حتى الشرطة ما تقدر تتنبأ فيها. هذا النوع من المجرمين تحديدا تلقونه يعيش بيننا وما نشك فيه، ولدرجة أن الشرطة يمرون من جنبه وما يخطر في بالهم أنهم كانوا حيل قريبين منه. بعد 3 سنوات من اختفاء دينيس هوبر الكثير من الأحداث صارت، واكتشفت الشرطة شيء جدا صادم بعد ما تم العثور عليها في مكان غير مألوف أبدا. ولما أقول لكم غير مألوف فأنا فعلا أقصدها. شنو قصة اختفاء دينيس وشون كانت نهايتها؟ تابعوا معي الأحداث من البداية. في جنوب ولاية كاليفورنيا الأمريكية وفي أحد الأحياء الراقية كانت دينيس تعيش مع عائلتها بسلام، هي وأخوها الوحيد جيف. وتخرجت دينيس من جامعة كاليفورنيا بتخصص العلوم الاجتماعية في عام 1990 وكان عمرها 23 سنة. بعدها اشتغلت نادلة في أحد المطاعم. دينيس كان عندها طموح كبير واعتبرت شغلها في المطعم عمل مؤقت إلى أن تلقى وظيفة أحلامها. بالعادة كانت دينيس شخصية اجتماعية ومحبوبة من الكل، وكونت صداقات واجد بشغلها بالمطعم. فبهالوقت تعرفت على زميلها ستيفن هاركن، مع الوقت حبوا بعض والكل كان يتكلم عن قصة حبهم وإن شلون كانوا ما يفارقون بعض. المهم في أحد الأيام حجز ستيفن تذكرتين لحضور حفل موسيقي، واحدة له وواحدة حق دينيس، وكان الحفل بتاريخ 2 يونيو 1991. دينيس كانت حيل متحمسة ومستانسة لأنها راح تحضر حفل فرقتها المفضلة، فجهزت كل شيء علشان تحضر الحفل. لكن في اليوم المنتظر اللي هو يوم الحفل دق عليها ستيفن وتعذر لها، قال لها أنا ما أقدر أروح معاك الحفل لأن عندي شغل مهم. دينيس كان حيل بخاطرها تحضر الحفل، فقال لها ستيفن خلاص راح أعطي تذكرتي لصاحبنا اللي هو روبرت وخليه يروح معاك بدالي. زي منو روبرت؟ روبرت كوفرد هو صديق مشترك بينهم وأحد زملائهم بالمطعم، وحطوا في بالكم في معلومة مهمة عنه لكن ما راح أذكرها الحين، راح أذكرها بوقتها. المهم فوافقت دينيس إنها تروح مع روبرت، فرتبت كل شيء وقالت حق أمها إن أنا رايحة الحفلة، وبلغتها إنها راح ترجع بوقت متأخر. فرتبت دينيس غرفتها وطلعت من البيت بسيارتها مع روبرت متجهين للحفلة. هالليلة هذه مرت، وفي صباح اليوم اللي بعده قامت أم دينيس وراحت لغرفتها عشان تطمن عليها، لكن ما لقيت دينيس وسيارتها مو موجودة، وكانت غرفتها مرتبة مثل ما رتبتها أمس، معناتها ما جت البيت. الأم ما فكرت واجد، قالت يمكن سهرت لوقت متأخر ونامت عند صاحبتها، فتوجهت الأم لدوامها بشكل اعتيادي وما شالت هم. المهم الأم بعد ما انتهت من دوامها رجعت للبيت وتفاجأت إن دينيس مو موجودة. هني أم وأبو دينيس بدوا يحسون بقلق، لأن بالعادة دينيس إذا قررت إنها تنام برا البيت عند صديقاتها تدق على أهلها وتطمنهم، بس هالمرة ما في أي خبر عنها من أمس. المهم مرت الساعات وما في أي تحديث عنها، فهني قررت الأم أنها تتصل بصديقتها تيمي. تيمي هي صديقة دينيس المقربة، فكان الرد جدا صادم من تيمي. قالت تيمي أنا ما أدري أنت شنو قاعد تتكلمين عنه لأن دينيس أصلا أمس ما شفتها.
ابدا، بس قالت انا خلاص راح اتصل على اصحابنا واسالهم عنها، يمكن تكون عند احد منهم او على الاقل يعرفون شيء عنها. دقت تيمي على كل اصحابهم والكل اجمع انهم ما شافوها امس ابدا، فقررت انها تكلم اهم شخص واللي هو اكيد روبرت، هو اخر شخص شافها لانه كان رايح معاها الحفل. روبرت قال لها ان الحفل انتهى بوقت متاخر، وقال ان دينيس وصلتني البيت تقريبا كانت الساعه 2:05 الفجر. يقول بعدها اول ما وصلت البيت نمت وما ادري شو اللي صار معاها، هل رجعت البيت او لا ما ادري. المهم الحين دش الليل وزاد قلق العائله والاصدقاء اكثر لان ما حد يدري عنها. هني قالت تيمي انا لازم اركب سيارتي واروح بطريق الحفل رايح راد، لعله عسى القى شيء ممكن يوصلنا لدينيس. فعلا خذت سيارتها وراحت تمشي بالطريق، وهي ماشيه لفت انتباهها سياره تشبه سياره دينيس كانت صافطه بالطريق السريع رقم 73، فوقفت ونزلت عشان تتاكد هل هذه سياره دينيس او لا، وبالفعل لقت ان هذه سيارتها واللي كان نوعها هوندا 1988، لكن دينيس مو موجوده داخلها. الشيء الوحيد اللي لاحظته تيمي هو ان السياره كانت مبنشره، تحديدا التاير الخلفي على اليمين كان خربان. هني تيمي دقت على اهل دينيس وقالت لهم انا حصلت سيارتها لكن مو قادره افهم شنو سبب وجودها بهالمكان وما تدري دينيس وينها. كان هالشيء تحديدا الساعه 10 بالليل. هني اهل دينيس بلغوا الشرطه وعلموهم على مكان السياره، وفي غضون دقائق حضروا ام وابو دينيس للمكان، وبعدها حضروا الشرطه وبدأوا يتفقدون السياره. وهني لاحظوا أشياء أثارت قلقهم أكثر. لاحظوا الشرطة أن التاير الخلفي على اليمين مبنشر يعني خربان، وجزء من الشباك كان مبطل، والبطارية مالت السيارة كانت خالصة. وحسب وجهة نظرهم المبدئية قالوا أن دينيس تركت السيارة مبطلة علشان كذي خربت البطارية. فالشرطة لاحظوا أن السيارة فاضية وما لقوا مفاتيح السيارة ولا جنطة دينيس ولا أي شيء يخصها. فهني خذوا أم وأبو دينيس للتحقيق، فسألوهم عن مواصفاتها. وهني أم دينيس عطتهم صورة لها وقالت لهم أن باليوم هذا اللي طلعت راحت الحفل كانت لابسه فستان اسود وفوقه جاكيت اسود وكانت لابسه كعب عالي. فهني الشرطه بسرعه تحركوا وقعدوا يبحثون حول المنطقه على اي دليل ممكن يرجع لدينيس، لكن للاسف بدون اي فائده. فاستعانوا بطائرات الهليكوبتر عشان يكثفون البحث، وهم بعد استعانوا بالكلاب البوليسيه وحاولوا انهم يتتبعون اثرها، وبالفعل الكلاب ساعدوهم في تتبع خطوات دينيس الى ان فجاه انقطع الاثر. فلاحظوا الشرطة من آثارها ما في أي صراع أو اختطاف، وما في بصمات لأي شخص غريب ولا حتى دم، وحتى التاير الخلفي على اليمين اللي كان مبنشر ما كان بفعل فاعل. وهذا كله يشير أن دينيس نزلت من السيارة بإرادتها. والسؤال الأهم شنو السبب؟ بالبداية لازم نعرف بهذا اليوم اللي اختفت فيه شنو صار بالتفصيل عشان نقدر نحلل الأمور. بما أن روبرت هو آخر شخص شاف دينيس فهو راح يكون أهم شخص يتم استجوابه. وبالفعل استدعوا الشرطة وبدأوا يسألونه عن تفاصيل هاليوم وشنو اللي صار، وكذلك عرضوه على جهاز كاشف الكذب. روبرت جاوب بكل صدق على كل الأسئلة اللي انطرحت عليه. انزين شنو اللي صار بهاليوم؟ في ليلة الحفل انشغل ستيفن اللي هو حبيب دينيس واعتذر لها في آخر لحظة، واقترح عليها انها تروح مع روبرت. وبالفعل توجهت هي وروبرت للحفل وقضوا وقت ممتع، وبعدها توجهوا لأحد المطاعم عشان يتعشون. وهناك يقول روبرت انه كثر بالشرب لدرجة انه صار ما يقدر يمشي عدل. ويقول بعد ما خلصنا من المطعم وصلتني دينيس لبيتنا والساعة حوالي كانت 2:05 الفجر. يقول من بعدها ما تواصلت معاها وما ادري شو اللي صار عليها. في وسط الحديث اسالوا الشرطه روبرت عن علاقته بدينيس وعن شخصيتها وعلاقتها باللي حولها. هني فجر روبرت معلومه جدا مهمه ما كانت في صالحه. قال روبرت المعلومة اللي قلت لكم عنها بالبداية اللي لما يجي وقتها راح أقولها. قال في الواقع أنا أحب دينيس واعترفت لها أكثر من مرة لكن كانت ترفضني، وقالت أنت صديق جدا مقرب لا أكثر. فالسؤال هل ممكن روبرت قرر ينتقم منها بطريقة أو بأخرى؟ ما ندري، بس لازم نحط ببالنا انه ما كان بكامل وعيه بهذاك اليوم، فممكن يكون قرر انه ينتقم منها. لكن اللي يصدم انه كان يتكلم بكل ثقه بدون خوف، وكان مستعد يتعاون مع الشرطه بالبحث عنها. هذا غير انه عدى اختبار كاشف الكذب بانه صادق وما كذب ولا شيء قاله، فالى الان ما في اي شيء يدينه بشكل واضح. المهم خلونا ننتقل للجانب الاخر. الشرطه قاعدوا يحققون مع الاشخاص المقربين لدينيس، وكان على راس القائمه ستيفن حبيبها. قال ستيفن انا حجزت التذاكر وكنت حيل متحمس لكن ما قدرت اروح لان طلع لي شغل مهم بالمطعم. ويكمل كلامه يقول انا اشوف ان دينيس بنت جدا طيبه وما لها اي عداوات، لكن بعد ذكر معلومه جدا مهمه واللي هو انه كان شاك ويحس بانه في علاقه حب بينها وبين روبرت، ويقول هالشيء كان مضايقني. والسؤال المنطقي واللي اكيد جاء في بالكم، اذا ستيفن كان يشك ان دينيس وروبرت يحبون بعض وبعلاقه، ليش رشح لدينيس انه يروح معاها الحفله؟ هل ستيفن فعلا كان عنده شغل بالمطعم مهم
واعتذر عن الحفل، أو أن الموضوع كان مخطط له من البداية لأهداف أخرى. ستيفن هو اللي كان حاجز التذاكر، وهو اللي خطط لكل شيء، وهو اللي بعد اقترح عليها أنها تروح مع روبرت. صح أن الكل يقول أن دينيس محبوبة وطيبة وما عندها أعداء، لكن لما ندقق بالموضوع أكثر نلقى أن علاقاتها كانت شوي متوترة، وما ندري هالتوتر لأي مرحلة ممكن يوصل. على الرغم من هذا كله كان أبو وأم دينيس واثقين حيل في روبرت وستيفن، وقالوا أن هذول أصدقائها المقربين فمستحيل نشك فيهم أصلا. لكن الشرطة ما تاخذ بالإحساس، فالشرطة وسعوا دائرة التحقيق وسألوا عن ستيفن وروبرت في المطعم اللي كانوا يشتغلون فيه. الزملاء بالشغل قالوا أن ستيفن فعلا بهذيك الليلة كان موجود بالمطعم، فالشرطة خذوا بشهادتهم بعين الاعتبار. هذه الشهادة حسنت من موقفه كثير. إلى الآن ما في أي أدلة جنائية على حدوث اختطاف أو اعتداء، وكان في احتمال كبير أن دينيس قررت أنها تهرب بإرادتها، وهالشيء وارد لأن يصير عندهم واجد أن الشخص يطق بباله يقرر أنه يهرب من كل شيء بحياته. لكن أهل دينيس قالوا مستحيل هذا الشيء يصير، أولا لأنهم كانوا واثقين بدينيس حيل، ويقولون أنها بنت طموحة وتحب أهلها وأصدقائها بشكل يخرع، فمستحيل تسوي هالشيء، ومستحيل يمر عليها يوم ما تشوفهم لا هم ولا أصدقائها. هني تعقدت القضية أكثر، فقرروا أهل دينيس أنهم يتجهون للإعلام، فطلعوا بالتلفزيون ويناشدون الناس أي أحد يعرف أي معلومة عن دينيس يساعدنا، وأي أحد يقدر يساعدنا بالبحث فهالشيء راح يساعدنا كثير. وكذلك حطوا مكافأة قيمتها $5000 لأي شخص يعطي معلومة تساعدهم. وفي غضون أيام قليلة انتشرت قضية دينيس انتشار واسع، وصارت صورها بكل مكان والبوسترات بالشوارع. وعلى نفس الطريق السريع اللي اختفت فيه حطوا لوحة كبيرة للبحث عنها. ناس واجد تعاونوا معاهم لكن بدون أي فايدة. تمر الأيام والشهور وأهل دينيس يزداد إحباطهم وألمهم. دينيس ما كانت تفارق خيالهم ولا اللحظة، وكانت الوساوس حول اختطافها قاعد يكبر، خصوصا وأن المحققين كانوا يميلون لهذا الاحتمال أنها مخطوفة، وكانوا مو قادرين يتوقعون إذا كانت حية تحت رحمة مجرم ما يرحم أو أنها ميتة وتم قتلها من أول يوم. كل المعلومات اللي كانت توصل عن دينيس إما مشاهدات خاطئة إنه والله إحنا شفناها بالمكان الفلاني بس بالأخير تطلع مو هي، أو معلومات غير مفيدة. أحد الأشخاص اللي تواصلوا مع الشرطة كانت بنت تشتغل في توزيع الجرايد، قالت لهم إن في يوم من الأيام كنت رايحة شغلي الصبح فشفت سيارة صافطة بنفس المكان والأنوار كانت مبطلة، أنوار السيارة، وتقول إنه ما كان فيها أحد. في الواقع الشرطة ما استفادت من هالكلام لأنهم عارفين إن دينيس اختفت بهذيك الليلة، فإن أنت تجينا وتقولين الصبح لقيت سيارتها شغالة مو شيء غريب، أو بالأصح ما راح يساعدنا هالشيء. بس الشيء الغريب إنه كان في كابينة تلفون، عرفتوا هذه الكابينة اللي تدخل وتحط فلوس وتتكلم، كانت موجودة قريبة من السيارة، فكان بإمكان دينيس إنها تتصل بأهلها أو أحد أصدقائها، لأن حسب السيناريو اللي توقعوه إن عجلة سيارتها خربت فوقفت جنب الطريق. إنزين الطبيعي البديهي إنها راح تنزل، وبما إن في مال التلفونات الكابينة ممكن تستخدمها بإنها تتصل بأهلها وأصدقائها، بس هالشيء ما صار. المهم مرت الشهور والسنين وما حد يدري وين دينيس. خلونا نخلي القضية شوي وننتقل إلى شهر يوليو من عام 1974، يعني بعد مرور 3 سنوات من اختفاء دينيس، وتحديدا على بعد 400 ميل من كاليفورنيا وفي ولاية أريزونا. بهذاك الوقت كان في زوجين واللي هم جاك وإيلين. هالزوجين كانوا محتاجين انهم يشترون دهانات للجدار، وكانوا متعودين يروحون لسوق معين يشترون منه الدهانات ويشترون منه كميات كبيرة حق شغلهم. وبالوقت اللي كانوا بيشترون وقفوا عند شخص فعجبهم الدهانات اللي عنده، ومن باب السوالف بينهم قال لهم عندي دهانات واجد بالبيت والوان متعدده، فاذا تبون اخذكم معي وتروحون تشوفونها. فطلب منهم الرجال انا راح امشي بسيارتي قدامكم وانتم الحقوني بسيارتكم. بيته كان قريب للسوق، وبالفعل وصلوا للبيت وقعدوا يطلعون الدهانات اللي عنده. وبالوقت اللي كان الرجال يسولف معاهم قال لهم ان انا توني منتقل لهالبيت تقريبا من 6 شهور. وقتها لمحوا الزوجين شيء ما ريحهم، لكن ما حد فيهم تكلم. بعد ما اخذوا الدهانات اللي يحتاجونها ركبوا سيارتهم متجهين لبيتهم، وهني قعدوا يطالعون بعض كأن في قلبهم كلام، كأنهم يقولون شفت اللي أنا شفته. فقالت إيلين لزوجها أنا مو مرتاحة لهالرجال. اللي شافوه الزوجين هو الشاحنة من شركة اسمها رايدر، وهي كانت نوع من أنواع الشاحنات اللي تستخدم لنقل الأثاث. كانت الشاحنة صافطة عند مدخل البيت ومغبرة، واضح أنها ما تحركت لفترة طويلة. كل واحد من الزوجين أخذ رقم الشاحنة بدون لا ينتبه الرجال، وسألوا بعض ليش عنده هالشاحنة بما أنه انتقل من 6 أشهر، ليش ما يرجعها للشركة؟ أكيد سارقها. هذا أول تفكير مبدئي فكروا فيه. ففكروا الزوجين شنو ممكن يسوون، وهني تذكروا صديقهم الضابط، عندهم صديق ضابط في الشرطة،
الشرطة، فقعدوا يتناقشون بالفكرة هل نعطيه رقم السيارة عشان يحقق بالموضوع أو لا. آخر شيء قرروا إنهم يعطونا رقم السيارة. فباليوم اللي بعده كلموا صديقهم الضابط وطلبوا منه إنه يدور ترخيص الشاحنة في قاعدة البيانات. فبدأ الضابط يبحث بالموضوع، وهني اكتشفوا الزوجين إن إحساسهم كان صحيح، وإن الشاحنة بالفعل تم الإبلاغ عنها مسروقة من حوالي 6 أشهر. فقرر الضابط إنه يروح يشوفها بنفسه، بس قبل لا يتخذ أي إجراء، ولحسن الحظ لما راح ما كان الرجال موجود بالبيت. فبدأ الضابط يفتش المكان ويشوف تفاصيل السيارة اللي كل ما يقرب منها يلاحظ أشياء غريبة. كانت الحشائش والنباتات طالعة حوالين عجلة السيارة، وهالشيء يأكد فكرة إنها ما تحركت من وقت طويل، تحديدا من الوقت اللي انسرقت فيها. وكان عليها صدى. وبالجزء الخلفي من الشاحنة شاف الضابط شيء مو مفهوم، شاف أسلاك طالعة من تحت الباب، وحول الشاحنة لاحظ إن في مواد كيميائية. هني بدأ يتغير الموضوع من سرقة إلى شيء أكبر. تبادر في ذهن الضابط إن الشاحنة بداخلها في معمل مخدرات، فعشان كذي كانت في أسلاك موجودة. فهني رجع لمركز الشرطة واستدعى فريق شرطة مكافحة المخدرات، وفي غضون ساعة توجهوا الفريق للبيت، وعلى طول راحوا للشاحنة اللي كان فيها أقفال واجد. كسروا كل الأقفال ودخلوا. كان بالشاحنة علب دهانات كثيرة، وكذلك في داخل الفريزر. واتضح أن الأسلاك اللي كانت طالعة من تحت الباب هي بالأساس توصيل الكهرباء للفريزر. شيء غريب. فقرروا الشرطة أنهم يفتحون هالفريزر، وما كانوا مستعدين أبدا للشيء اللي راح يواجهونه. أول شيء شافوه هو كيس أسود كبير ودم متجمد في قاع الفريزر. فلما فتح الضابط هالكيس انصدم بأنه شاف ذراع بشري قدامه، وكان واضح أنه في راس إنسان مغطى بكيس أبيض. استجمع الضابط كل قوته وفتح الكيس، وتأكد فعلا أنه راس بشري، وتحديدا كان راس بنت. ولاحظ بعد ان في قطعة قماش بحلجها مثبتة بشريط لاصق. وهني ادركوا الضباط ان اللي يواجهونه الحين مو قضية سرقة ولا مخدرات، وانما راح يبدأ التحقيق بقضية قتل عمد. في هالأثناء لاحظوا الضباط سيارة قاعد تقرب من البيت، وفهموا ان هذا الرجال صاحب البيت. فبسرعة قرروا انهم ينزلون من الشاحنة وما يعلمونه عن اي شيء شافوه، بس راح يلقون القبض عليه. بس القاء القبض عليه راح يكون بتهمة السرقة، مو بتهمة المصيبة اللي شافوها. بس يقولون بعد ما نقبض عليه بتهمة السرقة، هناك بالمخفى راح نحقق معاه بموضوع البنت، ويعرفون اكثر مع منو قاعد يتعاملون. منو هالشخص هو جون جوزيف فامالارو، واللي هو بائع دهانات بالمنطقة، عمره 39 سنة، ويعيش بروحه في هالبيت. دخل جون وهو مستغرب من وجود الشرطة، فقالوا له أنت متهم بسرقة هذه الشاحنة. جون رد بكل هدوء، قال لهم وأقسم أن أنا كنت ناوي أرجعها. فقالوا له إحنا ما لنا شغل، إحنا راح ناخذها الحين وراح ناخذك معاها لمركز الشرطة. فتم إرسال الجثة اللي داخل الفريزر للطب الشرعي عشان يحققون ويعرفون ترجع لمنو. وخذوا جون للتحقيق. جون كان حيل هادي ومتزن ويجاوب على كل الأسئلة، إلى أن تم سؤاله عن الفريزر اللي كان بالشاحنة. وهني رفض أنه يتكلم، قال لهم ما راح أقول أي شيء وما راح أتكلم إلا بوجود محامي. الشرطة كانوا متأكدين أن جون يعرف شنو اللي بالشاحنة، لأنه بنفسه اعترف أنه هو استأجر الشاحنة وهو اللي راح يرجعها. فشون يكون بداخلها جثة وهو ما يدري؟ في هالوقت رجعوا المحققين لبيت جون عشان يفتشونه، ما يدرون يمكن يلقون أشياء أسوأ، ممكن يكونوا يتعاملون مع قاتل متسلسل. دخلوا المحققين البيت واكتشفوا وجود الكثير من الأسلحة. كان البيت فوضوي ومخيف، الأسلحة مبعثرة في كل مكان. بعدها توجهوا للقبو ولقوا بالقبو مطرقة عليها دم. هني أدركوا أن الموضوع قاعد يزداد سوء، وكل ما يدشون أكثر كل ما يكتشفون أشياء أفظع وأسوأ. وبالوقت اللي كانوا يمشون فيه المحققين لفت نظرهم لوح خشبي على الأرض، ولما قربوا منه ورفعوه تفاجأوا بوجود حفرة عميقة. وقفوا كلهم لحظات، وتبادر في ذهن الجميع أن احتمال يلقون جثث أكثر في هالحفرة. يبدو أن اللي بالفريزر مو هي الجثة الوحيدة، فاستعدوا وبدوا يفتشون الأرض. الحفرة حيل عميقة، وكأن جون قعد أيام وأسابيع عشان يحفرها. فالشرطة جابوا الكلاب البوليسية عشان يشمون ريحة الجثث، لكن الكلاب ما اكتشفوا شيء، ولا المحققين قدروا انهم يلقون شيء. رغم كل هذا ما خف عندهم شعور القلق اتجاه هذا الشخص. المهم بالاستمرار بالبحث لقوا الشرطة صندوق مكتوب عليه كريسمس، ولما فتحوه لقوا هالاشياء التالية: فستان اسود، كعب اسود، وجاكيت اسود، وسلسال وخاتم وجنطة.
وكلها كانت ملطخة بالدم. هل تذكركم هالاشياء باحد؟ اكيد كلكم عرفتوا هالاشياء ترجع لمنو. هذا المهووس كان محتفظ بملابس ضحيته ببيته، ومو بس كذي بل كان محتفظ بالفاتورة اللي شرى فيها الفريزر واللي واضح فيها تاريخ الشراء بعد ايام من اختفاء دينيس. على الجانب الثاني بدا الطبيب الشرعي بتشريح الجثة، وكان لازم يتم فحصها بسرعة قبل ما تذوب، لان اذا ذابت راح تتحلل بسرعة. فبما ان الجثة كانت بالثلاجة فهذا سهل للطب الشرعي انهم يتعرفون على الجثة ويلقون الادلة عليها، وتأكدوا بعد من البصمات ان هالجثة فعلا ترجع لدينيس. واكتشف الطبيب أدلة DNA تشير إلى أن تم الاعتداء عليها، وكان سبب الوفاة هو ضرب قوي بأداة على الرأس يقدر بحوالي 30 ضربة، وغالبا هالأداة هي المطرقة اللي لقاها ملطخة بالدم. جمجمة دينيس كانت محطمة، ورغم أن جون متورط من كل النواحي إلا أنه بمركز الشرطة ما اعترف بأي شيء وظل يجحد معرفته بدينيس. الشرطة اكتشفوا أن الفريزر كان موصل بالكهرباء اللي بالبيت المجاور، يعني رغم هالبلاوي هذه كلها اللي سواها هم بعد يبوق كهرباء من جيرانه. ما ادري شو الدناء. المهم يوم راحوا عشان يحققون مع الجار اكتشفوا ان الجار هو والدة جون، يعني امه هي جارته اللي يسرق منها كهرباء. بس المسكينه واضح عليها انها ما كانت تدري عن ولا شيء. لما سالوها عن سلك الكهرباء ليش هو ماخذ من بيتك، قالت انه مسكين وعلى قد حاله وما يقدر يدفع فاتوره كهربته فعطيته. الهوس في جون خلاه يحتفظ بكل ممتلكات دينيس، حتى ان الشرطه لقت بصندوق الملابس ماله ملابسه وعليها دم دينيس ما نظفها. لكم ان تتخيلون ان كل هالاشياء عنده من 3 سنوات، وجثه دينيس من وقتها موجوده بالفريزر محتفظ فيها. الشرطه للحين في صدمه، منو هالمجنون؟ الغريب اكثر ان جون كان محتفظ بالجرايد اللي كانت فيها صور دينيس، وياخذ البوسترات وصورها، وكان من الاخر متابع القضيه من بدايتها لنهايتها. والسؤال محير، شنو علاقه دينيس بجون؟ هل كانت على علاقه معاه او كان معاها بالشغل؟ لما نرجع لماضي جون نقدر نكتشف انه مو شخص عادي، وانما هو فعلا شخص خطير. الشرطه بحثت في دائره الاشخاص اللي يعرفهم، وقدروا يوصلون ل5 بنات خلوا موقف جون اسوأ. كل وحده من ال5 كانت بيوم من الايام حبيبته. احد هالبنات شهدت انها كانت طالعه معاه بيوم من الايام وخذاها لمنطقه صحراويه وحاول انه يخنقها. البنت بصعوبه قدرت تنجي بحياتها، لكنها ما تكلمت عن هالموضوع ولا بلغت الشرطه. وهذا الكلام لكم انتم. اكبر غلط سوته هالبنت انها ما بلغت الشرطه، لان الموقف اللي تعرضت له هي ممكن يتكرر مع عشرات البنات غيرها، واللي ما قدر يسوي معاها قدر يسوي مع غيرها. كل البنات يشهدوا ان جون سايكو، شخصيته كانت غريبة، يتعامل معاهم بعنف ويحسونه نفسيا مو مضبوط، فعشان كذي تركوه. انزين، هل كانت دينيس احد هالبنات؟ الاجابة هي لا، دينيس ما كانت تعرفه، ولكن يقال انها كانت تشبه حيل احد حبيباته اللي تركوه، ومن المتوقع انه كان حيل حاقد على هذيك فقرر ينتقم من دينيس. انا ما راح انتقم منها هي، انتقم من وحدة تشابهها. ما شاء الله قمة العقلانية. لا تنتقم لا منها هي ولا من هذه المسكينة اللي ما لها شغل. المهم في احتمال اخر يقول انه اختارها عشوائيا، بس هالشيء مو اكيد لان جون رفض انه يعترف باي شيء. الشرطه اكتشفت ان جون كان عنده مستودع في كاليفورنيا يحط فيه الدهانات، وهذا المستودع كان على بعد دقائق من المكان اللي تركت دينيس في سيارتها. فتوجهوا المحققين لهالمكان علشان يبحثون عن ادله زياده. فلما دخلوا شافوا قدامهم غرفه صغيره مثل غرفه نوم، وكانت الشبابيك كلها مغطيه بورق اسود، ما كان في اي شيء غريب بالمستودع. ولكن الشرطه قرروا انهم يستخدمون ماده الليمينول، وهذه الماده اللي تكتشف الدم حتى بعد مسحه، دائما يستخدموها في مسرح الجريمه. ومثل ما توقعوا لقوا اثار لدم بكميات كبيره في جزء من المستودع، وكان هالدم يرجع لدينيس. الشرطه الحين صار واضح لهم احداث الليله المرعبه. فالسيناريو الاقرب للمنطق كان كالتالي: في هالليله بنشرت سياره دينيس بهذاك الطريق، فوقفت سيارتها على جنب، وهني مر عليها جون ووقف عشان يوريها انه بساعدك، ولكن بعد ما نزل وخذ المطرقه وفجاه طقها على راسها. بعدها سحبها للسياره، مع العلم ان الكعب مال دينيس كان فيه خدوش من تحت، يعني الواضح كان مبين انه تم سحبها وهي كانت تحاول تقاوم. بعدها اتجه جون للمستودع ماله ونفذ جريمته بالاعتداء على دينيس، بعدها قتلها، ومن بعدها تورط بجثه دينيس، فاخذ اكياس سوداء وحط جثتها داخلها وغطى راسها. بعدها اشترى الفريزر وحفظ جثتها داخله. ما ترك جون اي شيء يخص دينيس الا واحتفظ فيه، لدرجه انه بعد سنوات من تنفيذه للجريمه، وتحديدا يوم قرر انه ينتقل، استاجر هذه الشاحنه واستاجر شخصين يسوقون الشاحنه من كاليفورنيا الى اريزونا، واكد عليهم كل ساعتين لازم تشغلون الفريزر لان حاط فيها لحوم وما يبيها تخرب. طبعا السايقين ما شكوا بشيء
وتم الموضوع بدون ما يكتشفه أحد. فعلى مدار هالثلاث سنوات كانت جثة دينيس نفس ما هي داخل الفريزر، لا حد يدري عنها. الشرطة كانوا متوقعين ان جون لما حفر ببيته راح يدفن الجثة تحت، لكن هالشيء مو مؤكد. جون كان شخصية غريبة الأطوار، ما كان واضح عليه أي ندم، ولآخر القصة ترى ما اعترف رغم كل الأدلة ضده. يعني بالضبط كان ماشي على مبدأ اجحد مهما كانت الأدلة قوية. كذب، اجحد. يقولون لقينا DNA مالك موجود فيها لأنك انت اعتديت عليها. لا لا مو مالي هذا. شلون؟ مو مالي، بس خلاص مو مالي. شلون؟ كذي ماشي بالحياة. بس الحمد لله ان كانت الادله كافيه بالنسبه للمحققين وبالنسبه للكل، فجحدت ما جحدت راح تنطق بالجزمه على قولتهم. المهم في تاريخ 11 يوليو من عام 1994 بدأت محاكمه جون، وما قدر انه يدافع عن نفسه او يطلع براءه، ولكن اثناء المحاكمه تبين ان جون كان يعاني من طفوله مروعه، وما في شك ان هالشيء اثر على حياته. امه زرعت فيه الخوف من النساء ومن العلاقات، وزرعت في عقله ان هذا الشيء خطيئه وذنب انه يتعرف على اي بنت. وفي مقولة تقول لا توجد ضحية واحدة على الإطلاق، ولكن مهما كان ما في شيء يبرر جريمته البشعة اللي سواها. مو كل واحد عنده عقدة يطلعها بشخص بريء. وبالفعل في سنة 1996 تمت إدانة جون بالخطف والقتل العمد، وتم الحكم عليه بالإعدام، وهو الحين موجود بالسجن ينتظر تنفيذ الحكم. تخيلوا أن هدف جون كان فقط الاعتداء. ما صدق أن في ناس ممكن تدمر حياة شخص بل عائلة بالكامل في سبيل إرضاء رغباتهم المريضة. لما اكتشفوا الشرطة جثة دينيس بلغوا عائلتها بهالخبر، واللي بمجرد انهم سمعوا هالخبر انهاروا. حتى بعد مرور 3 سنوات كان عندهم امل انها ترجع. صح انهم كانوا مضطرين يكملون حياتهم، لكن كانوا متمسكين بهالامل البسيط، والحين فقدوا هالامل للابد. لكم ان تتخيلون ان جون كان متابع قضية دينيس بالاعلام، وشايف ألم عائلتها وبكيهم عليها، شايف قلوبهم وهي تتقطع، وهو يطالع هذا كله بدم بارد وجثتها عنده بالفريزر. لو بنستفيد شيء من هالقصة راح نستفيد ان لازم ما نتجاهل اذا عرفنا بوجود شخص معتدي او شكينا فيه. تصرف حبيبة جون السابقة بانها تتجاهل الموقف اللي صار لها معاه كان له اثر كبير، لان جون راح وكرر جريمته لانه ما لقى رادع. وعلى الجانب الثاني تصرف الزوجين إيلين وجاك هم كان له اثر كبير، لكن اثر ايجابي، بانهم ما تجاهلوا شعورهم بالقلق وبلغوا الشرطة لما حسوا ان في شيء غلط، رغم انه كان هذا مجرد احساس. فبس لهني وصل لنهاية مقطع اليوم. لا تنسون يوم الجمعة تاريخ 7/10 حفل توقيعي في معرض الكتاب بالرياض، لازم اشوفكم كلكم. فبس اذا عجبكم مقطع اليوم لا تنسون تسوون لايك، تنشرون المقطع بكل مكان، ويعطيكم الف عافية واللي جاي احسن.